باشا انت بتصور ايه؟ هخلص معاد الوقت وانا عايش عشان لا الشقه والعفش والكلام ده اعملوا له فلوس وهجيب. صوروا واعملوا مناظر واعملوا قضايا. صحافه يا جدعان، نعمل ايه؟ شغلنا هنعمل ايه يا شيخ؟ انت جا صوره يوم الشهر بالظبط كده فاهم يا واحد صاحبي واقف في حاجة يعني ما صورش يعني. عشان السودان عشان افريقيا يلا يا كده يا جماعه